ريب الراب، بابا ميدو، MC شو، منشار، كارث العراقي، NE-rap. SKN group. ال group راح اعلم الحثالة كيف الراب يتغنى ويتمتع. اللحن يا زبالة، ساحة مضغوطة منا، ما في حدا فيهم كفو. سمعنا منهم ما طفر، شافنا سجلوا واختفوا. اتمنى لك وتوقع عسيرة بيد ال group، اشلك فينا بوقت اخليك تايه الدروب، واقول لك قصدك سنة على الاسطوح، اسال امك وابوك منهم بيهم منكوح. نكرم اغني في مكان نشوف عدو الخليج، بطلب راس سيدهم ينزل ضدي امه واختنيج. اشوفك يمي قبالي منكوح انت من الغالي. هذا ال part متميز بالصلابة والنسب، هو بلاد يخلي العب اعصابه. هل يصير رابر مشهور ويصعد على ال stage، واحد يشتل على اللحن والاخر خمس سطر راب. اقول خلي سطورك مفهومه، شوف punch يا حبيبي بكل قافية ملغومه. تعلم تمشي على اللحن وتعلم من الاخطاء، فلوتنا يا حبيبي متروسه وباء. انا انزل ارتجال ما فيكم ما بتكفوا، ما في رابر منكم كفوا، يلا من وجهي اختفوا. على عيري كل الدول على عير، نرفع اسم العراق بالساحه، هذا هو انا محتوم في فكرت سوى محو قناتك في اليوتيوب، واحنا عشاق هذه اللعبة وعشاق كل الحروب. في فكرت سوى محو قناتك في اليوتيوب، واحنا عشاق هذه اللعبة وعشاق كل الحروب. Yeah. MC Shell on the mic. Oh. ما فيكم تقربوني لين بساعتي اكبر منكم، متحضر انا لكم، ناوي اشرب من دمكم. في كل كلمة نحن نقدر نهزكم هز، سمعتكم زي الطين لكن ياكم من عندنا فز. SKN هذا group اللي ذلك انتو وصلتوا، ما تقدروا تهزوا شعره منا، حاولوا انتوا ترتوفوا. لو اشوف واحد ربعي يقلبها مجازة، ما حيحتل العراق ضد فروق ما لها حل. لو انزل بكلمه بتسبب هزه راسيه، افعال بدرام من عندي دسات فعليه. امامكم محارب، دسات تضارب، دسات تشيل على روسكم سخار. زين يا ابن القحبة، عامل لي حالك اسطورة وانت جيت في الراب وسمعتك في الساحة مكسورة. من متى الراب الكويتي له بطولات؟ يا اخو الشرموطة، جاي اعمل في عقلك اشتباكات. فكر انك قوي، قوتك هذه بجي وباخدها، بتسب بلادنا طيب الكويت بطيزك هحطها. شعب شعب، نفر نفر، انتوا ولاد حرام، كتف فيكم لو حتقيسها قيسها بالجرام. اما كانت معاي امبارح وطالبة مني الرحمة، رديت بكلمة واحدة: انزين. ابن القحبة مش ناقص غير القحاب يجي يسبونا. يلا يا اخو المطحونة، ايش عندكم فرجونا. اللعب مع اللي كثير ممكن يسبب لك رعشة، اخرتها بتيجي معاي وبتنام على الفرشة. والله رابك بالنسبة الي كله هرجة، حكيت يا اخو الشرموطة مين حيفجر لك الكرشة. كرة العراق on the mic. عقلك صغير يا اخي، شوية كبره. صحت يا صديقي، لكن اذا صارت خرا اصر لك اخرى. لو حسيت على حالك فيك تناقض لما تقول انت تغني راب لانك فارغ. طيب انا فارغ، لست غرفة record وحضرتك مشغول بالحياة ومشغول بال keyboard، تكتب كلام حتى التسويق. صديقك نسيت بصعدك، لولا اسمي باللي يعرفك، لولا اسمي group ي باللي قلبك. انا نازل ولا اجي كسر خشوم، انا نازل حتى بي شدوا المفهوم. يعني لا تدخل بريطانيا خارج الراب، مثل ما حكيت حكي اكبر من راسك قبال الباب. باب اذا عن باب كنت اقدر اردك، لكن اكيد مقام وحجمي اكبر من حجمك. لا تتصور بدي رد، هذا مجرد توضيح. لا تقارني بك لانك قدامي تطيح. وبالنسبة لاصواتك فاني مو ابن قحبة حتى تكسر بصديقي. قلت لك عقلي اكبر من عقلك، مجرد توضيح هذا يعني كان، لا تعتبر رد ولا تنتظر مني رد بعد. وحاب اهدي لك شعر بسيط، ركز بكلامه كله زين. يلا اسمع اسمع، peace. انت لو ما اني ماكو كان ما تسوى فلس. يعني الشرايط تعبر ساسك لك بيد سويتك اني، شلتك من ضيمك عليتك اني سويتك مو ثاني. لك مسقط راسك بيدي، مصلحتك يم باب التاني. اصلك اني وساسك اني، والسواك يظل كبير. يا مدري يا مدري ايش سميتك اني، ضلع تقل بيوم الحاجة مصلحتك بس تتلقاني. لك ما تعبر ساسك انسى ما دام سويتك اني.